اليوم جبت لكم موديلات قياسات خاصة، اللي وزنها 120، 125 هاي تلبسها، 115، 195 هاي القطعة تلبسها. هذا الموديل الاول. حبيبي، تبدي من تقول من 48 ل 60. لا، مو من غير لا وزنك لا. 60 تلبس وزن 85 هاي كيلو. لا، احسن. ايه، هذا الموديل يلبس من وزن 85 لحد 125 كيلو. شوفوا لي يا زين، الخام كوري درجة أولى. من القياسات الخاصة ما يجي تقليد، كلها يجي ماركة. هذا الأسود سادة هم يلبس قياسات خاصة، بقياسات ناعمة وبقياسات خاصة، لحد 125 كيلو يلبس، 120، 115. هذا الأسود سادة هسه دقيقتين. هذا الموديل بقياسات ناعمة وبقياسات خاصة، يلبس لحد وزن 130 كيلو، يلبس لحد وزن 130 كيلو هذا الموديل. سووا لنا لايك لا تنسون، واشتراك بالقناة. اللي تشوفه على اليوتيوب سووا لنا اشتراك. هذا الموديل هم يلبس قياسات خاصة، ممكن يعرفون. هذا الموديل هم يلبس قياسات خاصة، شوفوا زين، يلبس لحد وزن 130 كيلو. اللي قياسه خاص وحايرة ودايخة تحجزها، ترى خلصنا عليها طلب. قياسات الخاصة ترى ما يبقى، فاللي يشوفها تسوي لنا لايك واشتراك وتحجزها.